كل البارحة يا صاحبي خاطري شاد والصدر ضاق وضيقته محتملها ولا طرى في بالي فلان وفلان اللي انت اللي لا تجهله اجهلها يا بنت هيش يا فهد يا كحيلان انت الجمل جدك الحمولة وشلها حتى ولو راحت ولو كان ما كان حنا بياض وجهنا من عملها امدحها بالامتان يبغى لها امتان وتعرف شعود وصملته لا صملها الليلة بنسري مع الديب سرحان وشجع عن جو المدينة بهلها يا ابو نمر جايك على جيب نيشان نفشع على ما يطوي البيد ولها مركب خليفة جايد بن هيان عقبه مفاتيح اللكاجج نطلها تقول معطينا من علاج الالمان يطمر مع النمر اهليا من نقلها على فيها في نجد راعيه شفقان يالله عسى وبل الشحاب يغشلها اعتيبه الهيلة لهم عندنا شام ما نستريح الليالي من وصلها واعذارنا عند ابن فنيس لهام ظن قبلها ظنتي ما قبلها بنحب خشمه لا جعل كان جعلان والضيقه اللي فيه بنجيبه اجلها نبغى رضاه للطيب في كل الاحيان واهل الردى ما نلتفت في جعلها نخاوي اللي خوته مثل مران الخوه اللي ما ندور بدلها والله يا ابوه حصان عقب لها حصان شواربه لا من فتلها فتلها ويا حي راشه بس عطير مليان والنعم ما اخذها وما اخذ دبلها ربعه بنوازع طويلين الايمان اللي يحلون العقد من احللها اعتيبه الهيله للامجاد عنوان يبرك لها التاريخ والهيبه الها من داحم العتبان ما هو بربحان مركب يجي عداهم شللها اللي يرتكم من دون مكحوله